للامام الحسين عليه السلام. فقلت لها ماما ما بيها شيء. كم جسد على الغبرة مطروح. أخيرا نجمع البنات حتى أصورن ويشون خوش بمساعدات. انت الظاهر ما تحترمني، يلا بس طلع ابن المجرم. اقول لك عيني ابو زينب. قول ام زنوبه الغالية. البارحة زينب سودة علي نزت وهي نايمة. إيه. كانت تحلم لها بحلم، تقول لي ماما اجتني مثل المرض، فقالت لي ماما اريد اسوي مجلس للامام الحسين عليه السلام. فقلت لها ماما ما بيها شيء، خليني اخذ راي ابوك وان شاء الله خير. انت شو تقول؟ شنو تاخذين رايي؟ بدون ما تاخذين رايي روحي صحيها، وانا هم ضامن لها فلوس، خطيه خلنا افرحها، ما يكون خاطرها الا طيب، واكو اجمل من هاي الخدمة، خدمة الامام الحسين. وانا فرحتني قبلها، راح اروح اصح لك اياها وانت تفاهم انت وياها، تمام؟ تمام. ها بابا شلونك؟ هلا بابا حبيبتي، شو صايرة تستحين منه بابا؟ لا بابا أنا ما استحمل عندك، بس عارف بظرفك كلش تعبان. على كل بابا، هسه ايش قد محتاجه للمجلس؟ بابا أنا ما محتاجة هو، بس أريد 3000. صار بعيوني. هذا ال1000 وهاي ال2000 وهاي ال3 يا روحي، تدللين بابا. ألف الحمد لله والشكر، حكمل أغراض المجلس. أنا حبيبتي اليوم أنت معزومة على المجلس. الساعة 4:00. نرجس حبيبتي اليوم عندنا مجلس، تعال. الساعة 4:00. أنا عبير اليوم عندنا مجلس، تعال. ليش الساعة؟ الساعة 4:00. وأخيرا نجمع البنات حتى أصورن ويشون خوش بمشاهدات. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. عما شو هذا الشمور بهدوم ودم، بيده راس واقف بباب الخيام، راس من هذا يا عمه شايله ويسيل دمه، من طلعت من المخيم شفته قدام الشمور، شايل الراس بجفوفه والدمى منه يخر، ما يحاكيها ما يحاكيها حجت وين حربنا، ما حجت وين حربنا، ما يحاكيها. حسين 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 حسين. بالعين أدورك يا الولد بين المطاعين، كان البيك تحكي احكي يا حسين، كان البيك تحكي احكي يا حسين، احكي وقل لي وين اللي يوجعك وين، راس من هذا يا عمي شايله ويسيل دمه، يلا قومي وياي عمه نسأل الشمر اللعين، راس من هذا تشيله يجري دمه من الجبين، حط عينك عالملامح عمتي، عمه شو توجعني قامت رقبتي، عمه واشتاقت اضمه، هدوم ودم بيده راس واقف قبال الخيام، راس من هذا يا عمه شايله ويسيل دمه، عمه طق صبري دخيلك بعد ما بي احتمي، سولفي لي شبي حبيبي. مات لو بعده عدل، راس ميت بس دمع عينه نزل. اسمعي قل لي رقية، صغيرة انت للحبيب، صغيرة انت للحبيب. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبيبتي ام البيت، بلا زحمة، قومي شيلي الصينية. يلا حبيباتي، قوموا انعزل. حبيباتي، الكبار قدام والصغار ورا. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تخطت كم جسد على الغبرة مطروح، وجت عند الزكية بصوت مبحوح، ونعت يمن وطلع الروح، تقل لما كان تقعد يا مذبوح. ما يحاتيها، ما يحاتيها، حجت وين حربنها، ما يحاكيها، حجت وين حربنها. ما يحاكيها. حسين، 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 اجيتك والها ودمعاتي بالعين، ادورك يا الولد بين المطاعين. يلا حبيباتي، تعالي خلينا ننظم. ايه، يلا يلا. النور عيني يا حسين، تاج راسي يا حسين، شفع عنا يا حسين، انه لهنا. يا حسين، الله اكبر. حسين، جسمك مطفر. حسين، يا سليم، يا حسين، يا جريح، يا حسين، يا ذبيح، يا حسين. كنا نصيح. اي قامر، خل اطلع فيهم مشاهدات قوية. صارت عشيرة وخدام وحسين شيخ. اقول لك ملا، اظن هاي البنية قاعد تصور. خنخلص المجلس. نهد ما صاح كلام الناصر، نهد ما صاح كلام الناصر، خادم بخادم ترسنا العاشر، حسين للتاريخ ماضي حاضر، حسين للتاريخ ماضي حاضر، يكون من صدرك نشيل الحافر، يكون من صدرك نشيل الحافر. صارت عشيرة وخدام وحسين شيخي عليها، صارت عشيرة وخدام وحسين شيخ عليها، صارت عشيرة وخدام وحسين شيخ عليها. الخاتم بيد حسين هو الحاكم، يا ملك مثل اللي يقدر خادم، سيد علينا عطاك دايم، سيد علينا عطاك دايم. حبيبتي، انت ليش تصورين؟ لا، انا جاي اصور حتى احضر بالاستديو. حبيبتي، هذا مجلس مو مال تصوير، عيب هذا التصرف. لا، انا ما سويت شيء، انت ليش جاي تصيح؟ لا، ما تحترمين، يلا بس طلع من المجلس. حرام عليك، حرام عليك. شوك صاير؟ ليش طردت البنية؟ يصير وحدة تصور بدون علم الناس؟ والله ما ادري، انا اسفة، اعتذر من عندك ملا. يلا عيني، ما صار شيء. افلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. قبل لا تقرين، خلنا نوزع. يلا عيني، بس استعجلي، مو ورانا مجلس ثاني. صح. سمعني بنات، بعد لا حد تجيب تليفون وياها للمجلس، لان يصير مصير نفس مصير هاي طلعت. ما يصير بنات. اول شي بنات حرام، وثاني شي مولاتنا الزهراء ما تقبل. أحسنتم ولا مأجورة إن شاء الله. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. يلا مأجورات بنات، يلا قوموا خلينا نروح للمجلس الثاني.